هذه الاعمال. مبارك لكل الامة الاسلامية عامة ان شاء الله، وكل عام وانتم طيبين بخير وصحة وسلام. كم زوينين، راني مع حمادي محمد يا الزوينة، تلفتك كي شوية كاطو تلفتك. المهم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. وش تقولنا في هذه المناسبة؟ عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، وكل الإسلامية إن شاء الله، وإخواننا في فلسطين ربي إن شاء الله ينصرهم ويسدد خطاهم، وتعاودوا إن شاء الله بالصحة والهنا، وعقوبة السنين دائما إن شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، وما تكثرش في الكاطو. شوي شوي. لاباس بخير، عيدكم لاباس. هاي لاباس. عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بهذه المناسبة عيد الفطر، وكل عام وانتم بخير، كل عائلة نعوم وكاع الجزائر والأمة الإسلامية، ينعاد عليكم بالصحة والهناء إن شاء الله، وعقبال العام الجاي إن شاء الله تكونوا خير من هذا العام. عيدكم مبروك محمد. درني تبارك الله عليك، عيدكم مبروك. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير وعيد سعيد. السلام عليكم، أنا إيمان، عمري 10 سنوات، عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. مبارك العام وأنتم بخير. عيدكم سعيد. السلام عليكم، نتمنى لكل العائلة الجزائرية عيد سعيد ومبارك، كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. بخير. نسيتو الكابويه الخيار. هي الصحة عيدكم، ما تكثروش من الكاطو، رانا شابين الزوينين. عيد مبارك سعيد، رانا مع أطفال ولاية تلمسان. تحية لكم، إلى اللقاء، ديروا إلى اللقاء. إيه. صح صح، عيدكم كل عام وانتم بخير. spécial نعم عمر. وراك تشوف فيهم، ها ما ولد بلادي. ها صحة عيدكم، زينة نهار اليوم، مبروك عيدكم، عيدكم الصحة والهنا، وما تكتروش بالكاطو، تجيكم الهيرورة. ويلي غير يتفرج فيا. شنو نقول لهم؟ نقول لهم صحة عيدكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. خير. علاش غير خير؟ خير خير يا بويا طماطيش. هيا تبقاو على خير، الى اللقاء. bye bye. عيدكم مبروك. عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. عيدكم مبروك، كل عام. هيا زقي زقي زقي. صح عيدكم، صح عيدكم. قولوا صح عيدكم، صح عيدكم، صح عيدكم. صحة عيدكم يا الحباب، صحة عيدكم، زين نهار اليوم، صحة عيدكم. أضرب بلا مثلا. ما كان والو يا الحباب، نهار الثاني جاتك فرفرة. ما كان والو يا الحباب، جاتنا الفرفرة. اضرب الروز معمر بالماء، بالماء، لا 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 الخليل راح منورنا، لا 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 ويا ليلى ودي الفطور ويا سيدي وانا يا حبلتي وحورية يا فطري. صح عيدكم. يطلعوا لي اللحن. لا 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 لا. وطربنا الحتاتات حتى نفقرعنا، مشينا لبوشفيع وتلاقينا يا ولد عمنا. لا عند يا جاد وجا الحواري غفرنا وغفرنا وزعنا عبرنا. لا يصور فيك. لا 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 خنافر كي عند الميدان. والله لا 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 بابا لا خنافرو داير كيل الباروكة. ايوا بارك الله فيكم، تلاقاو في عام الجاي ان شاء الله تكونوا خير من ونعيدوا ونعاودوا. نعيدوا وتعاودوا العيد كبير. والعيد كبير ان شاء الله. اللحم وليدي يا خويا. لبس باش نقبضوا نعم الهواري نيفا طويل، وراه معنا بوليسي متقاعد هنا، والقي القبض عليه بعد 5 دقائق. انا نتبعوا فيه، نسقسيو الناس ونقبضوه. ولا روح ولا انا هو. صح عيدكم. السلام عليكم. نسقسوا على واحد. تسقسوا على واحد حضارات. اقعد هنا. يا الهواري صحة عيدكم. قلنا راه خلينا نخلعوه في بيروت. اليوم برا عيدكم. اي رو بيتصور. يا صاحبي بس يدور عليه. كل صحايتكم. كل صحايتك. اروح. صحايتكم. خير. صحة عيدكم، كل عام وأنتم بخير. بغيكم. العيد ها، لعبة العيد ها، شوف. ايه لعبة العيد، لعبة العيد بالبواقات كي طرطاك ديروا لها ها شوف. ها هي. زوينين هاي هاي. هي دروك طرقوها، طرقيها شوف. لا ها. عيدكم بيس.